ويأتي العيد في ألق وبالأفراح وافانا، به تدنو مباهجنا، به الأحباب هنانا. ويأتي العيد في ألق نرحب بكم أجمل ترحيب، فأهلا ومرحبا بكم جميعا، فطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. الحمد لله حمدا والشكر لله شكرا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واكتفى أثرهم إلى يوم الدين. ليس لي من كلمة إلا شكر من أعماق القلب لأبناء الطلاب، فهم لهم النسبة الكبرى في نجاح هذا البرنامج. شكرا لكل مشرف، شكرا لكل معلم، شكرا لزملائي منسوبي الجمعية من موظفين مدير الجمعية، شكرا لمجلس الإدارة أيضا على متابعتهم لهذا البرنامج، وأبشركم بنجاحه ولله الحمد والمنة. أتى يضفي لدنيانا مزيج السعد ألوانا، أتى والكون في لهف ويشدو الطير جذلانا. ويأتي العيد في ألق وبالأفراح وافانا، به تدنو مباهجنا، به الأحباب هنانا. أتى يضفي لدنيانا مزيج السعد ألوانا، أتى والكون في لهف ويشدو الطير جذلانا. وبالأفراح وافانا، مباهجنا، به الأحباب هنانا. ونهدي عذب تهنئة لنا صحبا وخلانا، فأنتم أنسنا وبكم يطيب العيد مزدانا. ويأتي العيد في ألق وبالأفراح وافانا، به تدنو مباهجنا.